زيمتي ووربات حرر ويزين دق زمد إنيا بيت تفالس حرر نيرت بحث تلامد أحد يجينا خني حوجي ساي مختوتة لا حد الراحة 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 ساي ساي دقسي سايا سايا ليكو سايا نيرو سايا إلي لدقسي سايا سايا ليكو سايا نيرو سايا إلي لدقسي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وركوزي قدر قايتش مسيجي سنا زيت لما ديوكو سوهو جيم داي هواز شال برنامج سنا ولحدنا ليكم أندوك أنا قلاتكم إنيا بحمس يخن أبدال المدرسة استيس سليبجي حري أجو درجة زيو كتبي إيكوت وإسلام أدبي كل كمسا قلبني سيبريحول وجيكوت أكو مراغزوا سعيد بي جرغاريا نوك آماج يطف كتبي أي ترخبومم أخذهم جرغاريا ينسالاج التكبتون مدرسة زوزالا دجي زيك حقوت دجي التنافع بيوم بايت ليت فرقل يعني مملاكين بيك الزينار بيوم تليمت حدي زو مزقابي إلا أسراقوت تاين فسلمت ليمت إسي قللي أمتاجو أدهلقا يبين مدرسة زو تلميزاجو يونيفرسيتي مبورد بي أمت بيكوي حمستي بي سايز تيو تلميزاجو يونيفرسيتي درجة بي كلام السبرا يبين أو دال مدرسة بي إلم تبيزالو تلميزاج لي مثالي خمكوت هذا قربي حفلة أمو شبي تلميزاج يونيفرسيتي حياتي رفسيو بي سيبورد بي هين كفتياجوا زيت ماجبو أوغاو تلميزاج لين أتلي مدو كلام زي صبرو تلميزاج أستاذ يسولي مغنتا واحد يمستبي ساليو تدراو زارو بو أرامي نار يكسوم برنامج زولاي بيس بالبلاد تيايسي قربو سخانس مولو برنامج زوم تيتخطاتا لوكوتسي كيدربي من في رقونا قرآن يوكا زال كيسيو ذكراسا آخر كان بازال آية درجة زو مزود يتيقون زال لكن الله سبحانه وتعالى قرآن ذكراسا سنبل متتين أبوباية قرآن زال قدران تاما كل زنا حركة زناهم نكالنا تم زناهم نكالنا قلب زنابي قرآن نتين بانا باية برنامج زنا قرآن بكفتي لنزل تلميذ أفندي يوسف بخنال أفندي يوسف وابزوكفون يسلم. ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا
حسيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة مثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون صدق الله العظيم أكبر الله أكبر تبوته كبير بلو كما الله أكبر إيه كاي تو ऐसा नहीं था हाउदी दो قرآن ذات درسي ذات كيكا لسا جاي بقرآن متكرا الناس عمر زينبيوا أحد قرنين بلو خشوكي أحد قرني بايتي أحد سنچري أحد بكلا متين تيزالا جمال أزوج الصوم ستسيرا متين تيزالا جمال أحد سنچري بايتي ستسيرا متين تبان نارجل أحد سنچري ملو قرآن ذات كيرو زي كيرسو وصالي قرآن ذات متكرا أو قرآن من مد يلزم هيج يوجد أبزاوس جاي أبزاوس بايتي فرقة 50% أزوبهم زيادة قرآن ذكرها بمتزنة بأخوه جل إنياش بزليل وما آخر زليل وشيخ زين الشيخ أحمد عبد الله أحسو برسوله أزولي بايتي كل زنا ما حد يرى فاتحة بكرام الشيخ أحمد عبد الله بسم الله الرحمن الرحيم الله سبحانه وتعالى عالماش لي يستوي الجزاء بأرض وشيخ زين الله سبحانه وتعالى يقبايو إن شاء الله فاتحة ذكر النبي وزاتو شيخ مختار شيخ زين الدعاء يشلونما يدي زال برنامجو أتلام دخوزان فنا قل هو الله سورة الإخلاص أسرحت قلني كرام بسم الله الرحمن الرحيم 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 ስሞታችን ትዝ ቆራንተ ልቡል አንዚ ቀረፎ ሰዋብ ዘገይኮ ያ ረቢ ሄበል ወርዳ ዛብሳ አላህ ሱብሓነሁ ወተዓላ ወርዳ ሰው ተባረከ ነገር ምን ማይዝታ አዋይዝ ነለ መግሪብ ገረ ከተሞሻል الفرق نجرا كل قرآن تعليمات لا تفقد أسرعت قلت الله مكرمنا يا رب الصواب لا حب إلا المرتزى نسأل يقول لي يعب
زموتاتنا في غشفنا ذاك دعاء موشانتا الله وزاك المتوكسنتا صدق مسلم صار سؤال ورد الرباط في دخش وبردها إن جيم حد خليه بعدين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم بلغ طعام مغرنا ونورنا وهديت منا وسلم ورحمته وكنزه مع مزيد بارك وعسان الاسلام والسلام عليه وصحبه ثم لا وشحمد بالله خاصة ولا أرواح آبائهم وأمهاتهم ومشايخ المستقبل ولا أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنات ولا أرواح مشايخنا وأستاذنا ولا أرواح جميع المؤمنات والمسلمين والمسلمات وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وعلى أرواح من فات. أستاذ مراد كوتاي مدرسة وتبتفتي مدرسة مدير هم بيلدي شو بيزان حجير قلقي بحاله عزيز ورقم يسمى. السلام عليكم. زيد قدر فو أودر المدرسة بورد أبرويش. زيد قدر فو أودر المدرسة والد حمد أبرويش. زيد قدر فو حرير رال متهيرا نقداش أبرويش سنة. زيد قدر فو فيروز خان اليوكو نقداش سنة. زيد قدر فو أودر المدرسة أستاذ أزوا تلميذاش مفيرز أو مقدرما مدي جوكوبي أودر إنستيتيوس بي حبيلي أمان بيتشو بيتلي خشان. مدخل بي هوجي التعربي تايكوت سبب زخانفو قديم مدرسة التلميذاج مدرسة زبقل تيومان الدي زبورتي التلميذاج استربلات لبس تاشبي شيش تعمتاشوا أزوري لاي زخانو تاشبي درس جي مدخل بي إطلاقو هوجي عمت قلم سبرفو تلميذاج حنبيلي تصبايو مدرسة زينا أفضل قديم بابا سنان دين ومتلي مدليوا على زوري مبورد لي وكم كيكا شكرا خالما كإسلامات تتغني بيبو رزين زيتا دين على زوري بودو كتموشلي مسؤولي وقتاي مبورد لي زنبو ببدو زنقلو اونا نارام وقت زورين زنارة كيكا شكرا تنجاجلي زيئلي ورقتنا بيبتا بجيه كيكا آشو دين ومتلي مدلوا زيتغني بيبو مسؤولي وقتاي مبورد لي بجيه لفو أحد قربو سياسي على يقدري تاخي بوجه ريزارة تيجاتو أكثري متواجد به أقوى تريز كبرني إتا أودر المدرسة متكبر يبتام آن إنستي زوبين إساس تبادلين من هذا الأجنبي دري هاري هوسيوان شيء زريت خبزارما أمريزيو درس زبورد واتيجاتو ديوا أسفي درسيو يجي بقول وش كنت مخلق لي يلزال يترخبها تأسيسه دايهواز زولوا يخني بعد تأسيسه دايهواز زولين يخني بعدوا بعد اتصالية لا بيسي جزارة درس خالص لما دوسو تابو نبغى كود درس كلا زي كذا تي أوت ماتريال تي نبغى كود مونيري إسبربادات وقتاش بي كل بيجيهم إماراتان وسطاتين نبغى كودا أبوراش مبورامي إشوفوالي في كود غرب زوجات أتاجوت يتواتي كودا تتواصل بين تتفاوت. مثال دورين كوتا في تقرير كبيرات بعد رجلي في يونيفرسيتي موزال هاري تلميذ شيكي وأخو تبي أودر مدرسة كوتين درجة مدرسة متكفت بهر ليزال وقت عشرين ما بين لين بجي فرقها. بهرتهم كوتا فاسد لسه أودر مدرسة بريبارو درجة بي ملي كذو بهر لين زال وقت تبي بعد بي زال هاري تلميذ شيكي مشاوي يونيفرسيتي يبسيطوت يدير أتاجوت موشدين مكيكا لي فرقا زيد قدر خلود دايسنا هو جموي يمرس قابي مسامة سنة لي هذا الزوم مدرسة زينا أفضل زلمت تيوما زلمت تلميذاتهم كلاهو في مدرسة زو بعدوا أمة مشيخا لي تاشر الهاتزات يتاجوتو أمة سوري مثلا من دوا هو جامع مدرسة زو بزوتو تلميذات زيني أساس خانتي المدرسة عندما كان يلبيزان الزوجسون أخوك تري ملمد بيزان المدرسة والتلميذات هدف زيواتين وورد يفركزان مثلي مهدي جوكبولي يفركزان آخر مخلق الإنسان هو جامعة التري ويعوى حميس تلميذات زان التلميذات اسم البلاد البسيطاش في قلم مسي ولي فربو أودر المدرسة كوتين درجوا بريباراتوري مدرسة إسكافنا بهذه حسن من الترخب زالو حكومة إداراشين خانة برايفت سيكتراشين زينما دوسطاف يلكيو
ይዛይ ዲቡት ሞሽልን ተፈረከ በጂ ዶክተራች በጂ ሲቪል ኢንጂነራች በጂ ሶፍትዌር ኢንጂነራች በጂ ማናጀራች በጂ አካውንታታች በጂ ኢኮኖሚስታች በጂ ባብ መቼ ፈልክ ዘሩ አታይ መወረድ ሊን ፈረክቲ አፍርቤ ሆያ መጥቀለም ይሰወሩ ቀዲም ተንዛዝኛዋ አፈበቀት ቀለም ይሰወሩ ይስበልበላ ዲላግሴ ሲጃቲ መትረበ ቤ መለግ ይዛፉ ተንዛዝኛ ቲቆት አይፎፎን መደገቤ ዛሎ ኩስነት ቢገጋታ ይልኩት ማቲ ቲትዌቀንማ አውተር መድረሳው ሴንተር ኦፍ ኤክሰለንስ ታይኩታ ኪላሆቴ ኪለቀረፉ ሆያ መጥቀለም ይሰወሩ ተንዛዝኛ ሀምቤሌ ተስፋይና አለመገ أستاذ مراد الدي ولما قال لنا إن شاء الله تفيتاي برنامج زي نازل يي برنامج يطلب مشاري سبب سيقانج يونيفرسيتي بيامت كلام زي سبب تماريس ما يكونال هي تماريس أنا صغير زلتيرام يوميستيام تكونال أسر بزوداش حلو أسرع هدوا أسرع كوتي بيتي كفت سوداش أزو كسوم أسرع كوتي لمد مزوداش حلو لأنه 6 عام تقول تيرانا إذا كأخذاشي كلاس ب أنا متلمت فيونارا زتلمت فيوسا زربتشي إذا سامبلا فاولا هذا كلا 6 عام بهر لي ترانا ما عم بيم غودرا ما تونشا ما جما تران موجود في سامبل لينا أمان تكو بايدي بالفعل أمان تكو برا كويلا أنا زتاي يالكو أزوال لكوت خانمان آغاشو تيجي يوخاخا يامت كلام زي سفراج أردويجاج أحد بي لجاج كأيت غرب كأحتاج بيتو غرب لجاج كلو نما كما رزوك فين يفيره أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عليم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكسبون صدق الله العظيم اللهم صل على
اللهم صل على ونبو اللهم صل على ونبو اللهم صل على ونبو كما تقولوا اللهم صل على ونبو اللهم صل على ونبو اللهم صل على ونبو أفلو عليه اللهم صل على ونبو اللهم صل على ونبو اللهم صل على ونبو زبر غريبو اللهم صل على ونبو فاتو معه اللهم صل على ونبو علي حمادو اللهم صل على ونبو كتير بالا زاو بوبالا أحمد حميدو عشي أحمدو أم جلايو أمة دجايو Sahabat simu, halo bukan, makanya zantai tadi. Asragot tidak sahabat, iber asragot memang mereka raih. Kabur di mana universiti baita. Mamsal tahap di mana fatan sahabat asragot tadi mereka albanat sikap, aku bete kumsa. Altaim kutila ustad. Hadaf ko asragot di mereka wa aburat di baik altam. Wajiber di dikatilan insyaallah zegelnya. مدرسة النبوية ساو تماريا يونيفرسيتي بكلتي مرة وكذا أكو بيعمل لي تسبايا وكلانا كذا برنامج ناشرينا إن شاء الله تخيطاي برنامج نخونا زل أحد تمرة كأجستو بنقدة سيني له أحد تاي بيلاوا أسرع أحد تاي بي أوبدال مدرسة بلامتي مستيامت باينا أسرع أحد متجمع أسرع أحد مصوم أحد تاي بلوتة تكذا ما شاء الله بلوكا الله أكبر أسرع هذا متوابدال بنمتي أسرع هذا مصوم أحدتين دوجينارا أزوبير نرسين بي فيز بي كفتن يوتيك بي تمرقتي مهلتي أزودبيم سكايت نارتي باقي ذكر أو أوبدال بزينار حياة منين نارا يونيفرسيتي زهار تسا من وافقين نارا أخافتو من مهتف تخشت يلزال واتزير يزول سمانا تلميذة فاطمة إلياس كما رزقكم الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقدروا أودان بداتوا حركات أبدان تيتو بيت أبو زي كسيم بعضات أراندا. مقدر ما في رزق نازل قدركم مسرحوا كلنا يبكي رزق الله مكان هم بينا ما بديش خبرتي بالله. كهات القوت أنا خاطر بخمس سنة اللي كش أضرب شيها كم دينا دخانة نجيز ما زانه شيء جدير شيء نقول دلالي نخش زانه شيء هذا ويجينا سير بالميجا نا زوج يدمو والله استثنى بخم دار دلنا زت لا يستحل كم زوم حدا يزيد لنا كم زوم زت لا يعني روح يزاد زايد يستحل بايدين أزوج يدزنا ونقامة نلا ياما ممكن بيندر جبامة قال إني أشوف زينو قارئ زينو أزوج سوم بعض زينو تقدر بعض زينو ممكن بمخنا نفرق أنا يزاشين بس بين أحد يخلنا الشاورا زانا فكشبك بايدين مين أنت يفعل أخذ بايدين كم زينو ممكن بينسيت زينو ما تنافما روح زينو لين قارئ زينو لين بعض زينو لين أمان زينو نكون زانا ممكن بين يزاشين كم روحه سؤال جو كم زينو روح زينو نتيجة آن که جواب دو زگانی خوره هوا که بخوام زگانی خود جوابات آها خاش بخوام سکی أحد کود نیلیما نستعلمه منين تا بقتام بكم زنا مو قدر بنشي هالشيء كم التام ليت نجرام أي تايم الله كم زنا من يشبه حل إن يشوف كتاتا لنهار إن يشوف مزوج كسو زيجينك إنشي الله كسمت تيشان زيجينك إنشي وأزومت حبر كم شيء وأزومت حبر حل بنا بايكم إن يش الله يبدأ زالجا في خالك اللهم إن يش جيد زنري يبورد لنا حل بايكم ده يش حلو حتى شخا امتحان حياتنا بجد الامتحان حل
درسي حياة سنة بامتحان حال لايف زينة بالكانو حياة سنة بدرسي بقاعدين امتحان حال أزو امتحان ميدي جاتات إنيات وياك أنا لباي كالكام إنيات أزو لزاري أنا حجاجو سنة وطا موشا حد بنا بايتون امتحان إنيات وزيك عشان الانتاجي جازا أخا فاينال فتنا حلقو فاينال امتحان حلقو زاوي صاقر من قاسي تبني لانا أنا بس لانا تبني لانا فصلي بي أتند ناشانا أزو بايتي حياته أزو كتن حياة سنة بايتي يجلازا تتولد نسعر ميقالو كنما مدرسة بدالنا حياة دمو منينتا إنياش تتزينا ونوك بازانا أران تبايتي نتا مدرسة أنا كنتش امتحانو إنياش بايتي أمان بمدكبة ما زي امتحانو كله فايتي لتنجح موشا حتى يشيدو كنا كنتش دمو كم زينا هدف نبرنا لي قبال بايتي هدف بايتي كمي قبلني بور داريني خشادانا شي ورق ألاي لاتانو هنقول لزينا بلاي بموت هنقول لزينا استبموتي قبل لزن خانو بي مولو بينياتو ميدال ديلاما تنجح ناشادانا ديلاغا بحثي خاني هدف بايتي شيشتاني من انتا إنياش كم سام مرسل دليل بناشي إنياش بايتي وناغات بايتي وناغا حيواناش لي لكن تالتامي لكن زي خانو ميلي مسلخو قام بي قدور قدير زي خانو لي قلني بي قام بي بوزف زي خانو لي مسلخو نقلتام أزوزو باني كي قلتيني هادو خونو مزيح ولو في الهيبل تهول بايتي انتا دخون منتا وناغو بايتي لكن من تحدث لا زالشي أزو هدف حلا زيري إيسا دخونو زيري أسال تنقلتيني زيري أسال مين كإلازا آن ي حيوان ولا هنقول لك نافع كنزال جدير هدف حلا بايتي ي هدف تو ليس كار أزياش لكن تقارن إذا بمين كاشودال زيرو سبك أيولنيال أزو إنسا زو هيجومي يولنيال إزاربي أزياش يجيستولو حل بايتي إنياشو مزو كتنتا هدف تنكياش لين دخون مخنا حل بانا وناك مخنا حل بانا بايتي انتا إنياش أزو تنكيو كلو فايتي ما تخشيون يحني إيكاسيني بتالشي مين انتا هدف تينا انتا بايتي أزو ياش حلو علي مثلا نخشى نخشي قحداتو يتنكاشي بين قحداتو ينكاشي بجيه جراخا يونيفرسيتي جويناش تالانتانو يبوزال تمارياش تلميذاش ما بيني أبزح زو لجاتو انتا قحتا ساتحلكي ونوسي انتا يشي ميلي انتا زانا ساقر إنياش داي حواز إنياش ليست أنا حجاجوتو مخول لي فرقال خطرزو إنياش مبو أما ألاي جو زيو شاو إنياش فيز إتا حالا نتاخذينو من إنياش زنوك أكيسي بايت انتا مبو أما خا يونيفرسيتي بوزال وداش دا حقوبي بايت انتا أحدات تكشو انتايو لكن يزيو تهيجلس نتيجة زيو تهيجلسا لكن نتيجة زيزارش أبزاح زيو قحات انتايو يباكي قار بزالو قحتاش الكانون درسي زيو زيكوتو ميكي بزالو قحتاش بو اوكي من كيسي شي أتشيب موشا لي فرقال إنزاشي كبزينا محيسا بني فرقانا يونيفرسيتي زيبون نسا بجيه جرمين حال يونيفرسيتي زيبو تاريبا للوخون يونيفرسيتي بي أما بو آمان منتا منام يلو منتا بجيه جرقارات يونيفرسيتي مبو أرخات ونزالات انتا لكن كلو زو يونيفرسيتي بايتي مين بايتي انتا تكيناتو يونيفرسيتي بايتي إنياش روح زينا ونقاني بازانا روح زينا بي نمر بازانا وقبل أتاي بايتي انتا أخا إنياش زيبون نسا علاي ساقر أو آياش كم سامي ناش ميدك بينو لكن الله جين كم سامي ميدك بهاد بايتي جرجار اللي زو يتوني زو الله ذا جرجار أنت تامي ميجا كانزو الله ناش بحمن برتي زو يكين مخلان أزو بهر لزاشتي كم ناش هذا شيء الله بحمس أنا خبرتي بزهج خساجة أو بدال بجي أمان شيء ولا هي دتاري أو بدال أمان شيء بجي شيء بايتي نزل هيس با جرجارات أنت أخذ هيس الخوصة بايتي أنت ميلة زيبونا سايناش بجيت قال على هاي زوزة لبنيو أخا إثيوبيا شركة بزالة لحال وحد يخوني ما تزيد لا يصبح انتني نبرازانا أزياش بحثي نبرنا سالاكي أزياش إنياش روح زيو كفوني مزمدو منها إنياش أزياشو روح زيو كفوني مزمد مفرق حلبنا بايتون يلي أبدال فيز بجيه إنبوت حالا እና ከዚና ነቦአን ላይክ ጭንቅ የሉም ባይፈልታም ከመታየም ጭንቅ ይቀበጡም ግን የጭንቅ ደግሞ ፌስ ሞሻማ አማን ክሊቀብ አማን ፊቸር መሄሳማ አቶሊ ጭንጫ ሞሻ ሐልበና ከምዚናም ደግሞ ሲቃ አንቆጭ ሰብሪ የትሻል አኸ ደግሞ ዛሬ ነሐደፍ ለ ወቅት ዚናው መስጣ ታኽዚናው መስጣ ይቆሲናው መስጣ ይተቀበና ሐልባት እና ከምዚና أو دالين شكر كلاش نقدا أخي زعلنا النعمة والله حمدي نقبالي قبال على أي مدرسة اللي زعلوا فاتي يشانسي على جنوم إنياش لكن أجيني أتولي واحد كله بيأخذ بايتين تام أبدال بتلمدي بزار وتلميذاش
جيش كذب جدير شيء هما تنافق وجد بجد شيعة زملك مثلا تنو كيزانا لكن أخاك يجي هو بيزال جدير كم سنتا تتنافق هما كميجاد لي فيتشر خولة بايتينتا بعد يوم قاراتهم شكري عشان كوزال زي ما خلنا حل بخو بايتينتا أو بدال آخر ما بايتين خش أداخ شبينتا أو بدال تاليك كل فكاح تتنبرينتا اللهم كبير الله أكبر الله أكبر هوجيان ديري مدرسة مرة كأستاذ من توزيعه كتمارين سبب زوم أبدال ليبات بجدير حكي تزاري أمزح تروزاه جدير نت بتدين يزاه دين قربو دنيا قربو أبدال تماريزي أنا أبدال كازي لمدخو أزولين زتلمو دي مستعدا شيء كده بيرو بحالكما شيخ مختار الله يكهرنا أستاذ رضوان أستاذ هدى أستاذ صالح أنا متلمو دي نزيش أنا خشمتي وانتا أنا أبدال تماريتي يدلاي بزال وارر بزنارة جميعهم أبدال تماريتي أزولي بايكي أنا ذكرهم فوق تماريتا كاردوي جنتا كوت أستاذ داي سينما قديراج ما قدورة متلي أبدال وخدمة زاشات أزياشتين شكري برنامجات هلنا أحزو برنامج أخيرنا إن شاء الله ختم يكتبنا هل نبي مولود دايسنا وفهفه يشلنا هل إسراء ومعراج حفلة كل حفلات دايسنا جميع أساس توزيو بينا نتاشو زاخو نشيداج أبزاخو زتبيسر وقوزيوته عمر زيوزو وتقدير استاقدا آوايسين عمر بيسالو لا تنسى كنتيجو يتبسمنا النار نشيدا درسي سابين كاجي دي جمعة بي لا تنسى كدير رسول يديجي مزود بمتبسر عصري اس قبل نبير لي نكاري مع حجيس في وقت مسلم متبسر سبريوات هي مشمع مالي تيوان سيلونا ايجي كلمات الله أكبر كلامه سمزي وسيم ربنا ذا الحرم لك الحمد والكرم حسبنا كي نعيش الوطن ربنا بالشيم ما لنا واللمم سنقول قولا عن سبيل الهفم سنقول قولا عن سبيل الهفم إن عاهدنا كالمعروف الكرام ليوم قد بدا خيره مبتسم إن هذا الكريم شكرنا تمثل إن هذا الكريم شكرنا تمثل باللسان والقلم لمن فوق العمل شعبنا المعظم لا يزال يهود جاش كاب زي شو يقول أردوي جاي سنة يورد مر باس يستاهل الله أكبر جمعة الله أكبر إن شاء الله أستاذ دينا زيادة آخر بالله سبحانه وتعالى خير جزاء استخو زتني مغرقون عليهم اللمقل الله إن شاء الله قدير أستاذات شو علماء السنة بهدا بلكما علماء السنة لي يستيوز الجزاء بهم خير زو الله سبحانه وتعالى يستلنا عمري قدور عافية بحمسة إيمان بح عمل صالح بح إن شاء الله قلت زنبي أحد بخوني لنا أردوي جاس ما كلام زي سبراتو اللمقل لنا مش عارفة يخطي لتاخو إن شاء الله يبهر تمام حفي أبو كريش جمعة عساو يا شباب أنا ما أعتقد كنت تقدر كلمة حلوة بين ده عساو زيزو نسمع لكن إذا تشوف يا أخي يما يسلمنا فلما كان يجري تيجي سواي سال ما تفرح كان يجري هاتين بتفرح له بيزا هو أول بتمرة أرزق فوق كل جيل جسور كوما إدى زمورتكم نتولم نزولم دوزنا ويج بيدارا دخوم
كم قوم خادم قال خواص جميع كل زوالي مسكي وباوزو مسائل بهيج زالا وزليلا كستنا لبعكم فايدة زو كم زولي مسابيس يأتو جيسو يقومسا على جوانتشو زيتي ماش لكم زيوال ديوال إلي أورس إيه ريباد بيخ إيه هرر بيخ من موتي أغنيخو زليك وبارا أوزو قدلوا عن زوزو تكيشكو وكوتاغا بالله الرخاء جيشو لخزالين روجي يسكلوكا زمان تراوتا ما نقول رخزانا كم زو ميشا على يفوت ميلي قادر هدرما أغاقو يتفاقد أخزال ترى ما قالوا وقتيني نسمعنا مبسلوا مبفلة نساء نوكنيان أكككككك حفظا يكوشا زنبابرو داكو أنتي ما تيما نفتاي دربارنا هو ميسيني كان أنكوري تنيرما ورا بشمشير وسيد بيبيما بيزالي ميزو هالباما أحد ما تيما أحد شنكرتا وقتي نزالما يولوزال ليجيدا لا يزوتين فودي زو موجودا علياني بيزي ترفا بحبس أزيد ولدا توكي نقوى غاغات كم زو أفزازا وكوتي فالسوما تيلوزا ببيزا جيغار بواما روح زو ياشا المسا درك حنقور زي تربى لزا وربيات من بايو الريد الدبلوي غربوتا دوام بايو آلو مثلنا أسواج حاكلو واحد بهذا ينطوق أنا أحبايو الرادوا كنوا بسروا ددما أنكروا أحزو ذكرني أهوت وحقاوا نزوم دريكا بارا كوتاري كسارة كيوهذا إلى تزاو كويا تماتيوا كويا رشوكورتا ما نفرق كزالا هرش زالا زلتا بارا الفاتوا يوكي نرسا يبادلين ولا كزالا كيوهذا ترى يوما قالوا مدمت كايي منتا وسوتا موشا إلى مجيء تداشي خسارة بس حالة دينتين مو دينتها ساسا مدفيتو 50 أتميزلتا صلاح زينار فيتو سيفازو ناوتها حقين غار زيوكو دفان بينا نيخا هيك نرقوشنا لي وكاكا لساتها يدل غوجميو أفيد بينا تفيتها ويتوا قدير زو كرسيو أدرخها فستينكي بلاي مين كفايتها سمين تقمو هنقول تاوكا مالنتها يك أنا مقميلي عم بحمد قابتها هنقول انت يبايتين هنقول سم الغدخة هنقول الجميع سمو عبدالخة ونبطرقو من مبتكرقو زالبا تامنو إساقي نوحاتي أبير كانكر أبير في ددبا أرب أخباي تامن بايتزو هلبا شنكور تما تمانتمو ميزوي سنو ديستي بيتاوكو ما داهي بيكرانوا آن ما الدنيا ذاكنو تقال أشينيان قاشي كرسي تدم قابل دوكا يا شيخ سمي بلنيا فايدا زالا كتبه يسير لنا امان سي تكرسيو بايرو يا شيخ مسكين جميو تجارة مسكين بوتو زالا كتبه بوفي يا شيخ من نفسه زيبوي كتبه زالبا كتبه يان بوريتا فايدا زليلا كنيف ممنزلتا جاي بجد زي برو إساني لنتا فايدا زاكا بجوب ممنزلتا أتيس وقاركو خسارة يفعلها سموث أحد يمزا شوبي سات يسوريا كل حدا يتمزل أنزل تازو منهل لحدو يجي منزل برأوه يتفزل متى يخاف كده ترهاي كده بيجي بلا حدو زل قرآن جاي سبات كده عزنا يبجع توزل كوكم تخوني ما تيجي راح كشاش بي وسو من تاول زبيري سكبتا أخاف أمت ما كان قرر لي خلي كيك لكم وقت زيك بدر كتنزل يا شيخ أغاغات كوكم غارزي سبخات أفيت بزي شيء خلقه نتو بزي ناوات خات عادة فهم قرلي وقت زيك بدخات أبا أحمد قابصو في زبير ديكا أسينو أوبر أفكر كفت ما بدي من أعو بيزامو وربط بيزا السلام عليكم أتفاره هو إلى هنا ترزا شين توا يا وزيت فارغنا لبايتي زرسا كدا قلت هو بمنبر زين دو زين يما قلتها إيه
أحد أدابا جنده رسول زنا صلى الله عليه وآله وسلم صلاة وسلام تردوك حبيب زنا صلى الله عليه وسلم حقور ذكره ليوسا زارة ليو مذكره ليو تولونا يتماله من نارم دباية حقورم يخنان يخنمين بايما مكمل عائشة عائزنا رضي الله عنها زسينا نسا رسول ذاتو من باي نبي خانة ليجر ودد وبانجر زولو بيسا زولو سانوك بيونارا زل خانة ليسا دكشين كاكو مهافي بنارا أحد ياماجم زيغالا شنما مكمل أحد سين باي نما مكمل وحنقور ذات بيبا أدب زينا ينتا أزياء ذكر بلوكو أدب بيوتاو مزل خانة لي برنامج زينا يتفارهو لنالك تعال أزو نوكا بايتينا إن شاء الله يا ميغل بيم نتيجة زوي متوخو ناران أخاقاتهم عازي متوخو نتيجة يتزليتهم تغيتاي برنامج زينا يخونازل أستاذاي سنلي أبزايا أحد دوكومنتاري فيلم هل أزو دوكومنتاري فيديو هل أها خطوائي فيلم هل أحد دوكومنتاري فيديو أستاذاي لي أبزايا أنت أزو دوكومنتاري فيديو نكر بما أزو بيه رفان كود أستاذاش لشكريوا أزو تصور روبات حال نزاو فوكوتا كود تاني أستاذينا شكري نايساني يخونا دوكومنتاري فيديو زو يكر بلا نزال يفزينا ياسين محبوب أو دال بزينا مدى تمارياش بي وقلم زي سبراج ما بيرو إدارة بجلال بزالاش بيحزون تا أزو إن شاء الله برنامج زو يكر بازار يخونا برنامج زو أحد أستاذ روبات نيستانا أزو بهرلي أزيو أستاذ زينالي نشيد ناشانا أزو قصوم ذكر أستاذ أيسيناهم أحد داي ببايتنتا ودا موشيري زال برنامج زينا بي أزو بهر زال برنامج زينا بيزواه البتغرق مرخ بيمولو في الدين كذالي أزو زوم أو دال زيغال تاشاهاتي قال هرقا وصو ماني كربي لنا هل أبدال مانو زيغال تاجات منتي لنا ليندا يلزالو مسني سمازانا يخنا أبدال زيغال تاجات برنامج زيناو إساشنا بهرلي أحد نشيدا نكربانا توكي هابو مسلنيا الشيء فيني أبدال تنير كيف كحتي تنبر والتايسي قدتي بيزي آبد ليتاوا والتايسي قدتي بيزي آبد ليتاوا يوقف الكام ذكر مولو زول سمع نمت أزو بهر أحد نقداد جلبه بهر زوم أبدال بيكت تماريات أبدال من أحد يقوالو من أشارو يرزالو مهابر كتبه مغاد كتبه أخيت إساسالو ما أزونا الدرجانا آخر بيم أبدال بزوتا وما دكتور زخاناش بيحدثو أبدال بزوتا وما حسن زنبي قدير مسؤوليات تايش بزالاش بيحدثو نتيجة ما إدفانات ونسانا برنامج زنا يكسر تكون هذا الخزيمة هو كسر سبب الجبل من القرآن هيك مشوه التالتالي نشيد الله وعلمه دج تصنع إصدير من مدري إدي بكله يزتاواه ويزلت عليه أبا نستخنا أزو دوري ذو وقت خيشوك سو وصد تفكر يا شكد مشالين إيمتها زيغال ياشلي زيبورة دبيرو ظلمين مثلي وصد إتقاني كنت الديدة في العايو ذاشي كلهم مخلوا الدنيا أستاذ بلال مكينة شغالة كتير كنت بيتكم الدنيا كيمياء ذكر وصارت فانتزيون جاهلة بيجيبها ده حاوز متشغله هاد الصومال نص متشغله يدير التاجوت حليم أستاذ الفضلي وتلاعبة في سبيل جديد أنت أنا زي أنت الأستاذ محايات والأسل لا شيء مزاليلة سندس سنوري كمان حساب أستاذنا أنا ذكر شيء الإمام أستاذ بلال أستاذ أبو بكر أستاذ خضر محمد وار محافظة الربيع
استاذ يقل بينات شكر لسان الفريق يزور حديث جيران يخلي حياتي يقول كل تكلفه يقول قدام مدرسة أستاذين يكون اليوم من جهة أساس سؤال الله بحي يدير فضل حلش ما تصدقوا بكم معليش مش هازو أنا حوجي سابزة أستاذ الباخو من نار شكرا أتكيش تبيزنا الرطوب رسولي أنا عليك ساكنتي أنا فاهمت متشي غالفولي أساس انتي درجة يفيز بكتير ونكت بيقولوا ملاكتاج تجي واسم بذا الخلق كله كويتي فتنتي بكسرنا أمير زنقوزو أستاذ إسخان كونار أمير فيصل زي وسنان انت كيمي متيبنا يجي بيجي لانشي بيك عن تاي حوازو متنواتال على بيجوت مستخو كبران زينالين ايه بمخزونتا مقاف خولي مكتب خولي كدير سبب انتي أسرع 5 عمد بهر كويا 5 مليون بلا أي أم كوزار بحاجة أنتكم أنا سبب بي أليكو تبنيت بيبك لبيسو تسرع مستيج بينا كسا لكن دي تزوير تلاقي وتلاقي زي العزة خلا درجة واكيمي وناقصه قدري دا حوازوا والداج ما بيني بأتاي كفتا وركو السلطة المزيدة أسراكو أستاذ مدرسة دواء مدرسة بكاجي تلاقي لأي بحلفاش ساقستين لفوتي ريوكي شكري أكلمه تفعلوا تبين يخنو حماسة بالخانق ما هي سهد رباتات بي واحد بيش يشتبط $4 $5 أبزاقه أنا مطوني ليك 16 ميكو حكيهم 90 ميكو تاريخ ولف ساشكو بيرد عنده 19 بيك أحد بعد تلاقى بي ويسالكو كيسي زلسة كود خطرتين أتلين دي بازا خطاي متليمة اللي مشفتها اتنفعت في الداش تتلمة دواء بوخ زيت ماجقان متليمة زاد لندي حباش سرخان تسدي سالواي نفس المخلص نعرف يستر متليت البيم أتلين دا زاكوا نقول كنت ما بين بيزار كمالوت في الزاقة هاينتال إهري جديد جي من أين بيوجد لكن إن شاء الله يشيء كل نتمه قطر أستاذش لكتير محلية مكفل بي عرباتش بي كدنات بتكيكلات يزوم كفالوس وعمت بيسو $10,000 قوتال دبي كل عمته عالم بيتون مستعدين زلسون بربات ترتاشا $1 مليون قوتال زي أستاذ زودي لاغا نتيجة تلميزاتو عداي حازلاي بيزاشو منقاقا حياساسي هونغ كونغ ملمت تلميزيون ولف زي تاريخ بي كتير أستاذش يرى مدرسة ستو بهلوف زاشو حياسيو إدايسيو فصلياتوا علايو أمريكا تستسر بلا أي منزل متلمت إداجو متواخب تيرتاي ناكس كيم بيسيلونيا أنا UN زوستودات نوريبايتي بي أيام تباشري أكتوبر 5 انتاي حوازو نبي أتاي ومدقب يعني كحكي لانت عن زيجيلاتي إكادنتي عن مخصوص شكري برنامج وده موش برنامج دوام مرخبزات برنامج يي برنامجو نسا أستاذ بحمد سزاش يوكسو كلام السبر باردويجات عحتاين الرزولاي ديجلينياهو أسين نويزا أستاذو تتكبر لنياهو أزو بهرلي نليت ساني هنا هي أستاذ زينزاتو شيخ زينزاتو آي دي بيبي جلاما إلهي دي دوكا شاهم دوكا زخشيريني متي برنامج جمشان أحد روز زاتان رايفشان التكيس بيتبورد زالتام مدرسة تأسيس صوبي ميجر إلى وأخم نشبه زالتام إن شاء الله كلي كدوم إلى والله دمزاشينا تاي نشبه نبرون بجيشي بكل هدفنا بجيشي بكل تلمدنا درمنسنا كلا جبرولنا كذا إلى دين دمزاشنا زياشي تاي أبزا دين بي إيكات بي إمامنت بي أستاذنت بي زالاتشو زي لما دوبيو تاي آنو مريكياس آنبيم زيادة خطبة بي أزوكسوم دعوة بي مجلمت بي حياس بي ولوف زالتاي और कुसुम यूनिवर्सिटी तमारे टूको जामुकुत ज़ीख़श खुशाबे बीच खुमा अब उस्तादों मल्लत निखशान बाहोगे ज़ीख़श उकतबेम सायाज लोगोना
منيس في عقد ما سوس سابي لا تنسى بهن إلى واسري قاد الصبح تو يزيو مسجد بي أو بدال بي جمعة مسجد بي بأجي هتاي يلين تا ملو تاريخ زيو مكيكال لأخي بكونا سازوم يقني من موتي برنامج مشاري إن شاء الله برنامج بنا شازانا يكون البيت شكري ناشر إمام نبوردا زانا التامة اللهم خير جزاء استلنا نلا ما نوسيني بها وغايتو غافو الله أكبر كلانا يجي كلماتنا ما أنت وهاوتي آغايتي بيا ما أنت شيخ مختار مبارك وأبو نسينا نسينا وجود مسمانا إن شاء الله لباس سوا شكر جزاء ويستر نزالات الدويج حمدي عادل يكونالو أزياش لأقدم وقت أستاذنا أردوي جاي سنة تتكبر لنا شيخ سنة جزاكم الله جاي تاريخ بكتب لهونا أوايسنا من بيقال كبير قال بقرآن ذكرها كمالي زمرة كمزوتا أسا قرآن زهيلة دسا دلاغام زيغلسا ميغلتاي دموزو بمنت هشذا من هشل واتي بابادش بسمه من هشل باب كبير زهيرا زينبسا ميغلتاي دموزو بيزوك تنت هشذا إناجو مواد يزوك تنت زاشنه الله أكبر إجماع الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر شيخ مختار من بيشكر ناشله ونوكم هنا طب زي النشيداو أزيولين على استاداي سنلين أحد بكلاش نيوكدا أزوي نبيتا أزيو مشينيو يزانا منشد سامي مسيرة نبيكت شيخ مختار نصيحة زي سليمة أزيو وزوج بيشينا إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كتباشر الله ينور كريسولات بسين بعد خال نزالات روح جنين نفسالات دنيا وآخرة أحد لسان تزالات كود غير مفاتك نزالات الله يشهد. ما كتباشر الله قرآن شيخ عباس محمد لما تنارا شيخ عباس قرآن وغير بشمين لنارا سفينة آية مختصر عمدة منهاج حديث متين بنارا الزوم مسجد بزوزو تفسير متين بنارا شيخ محمد وزير الزنار الفتح حمدني يقصو فكي قربين التاوى على علم وعربي بأفزة كيفتهم شيخ محمد بعد النار الذي النادي مثل الزقابر خو أمشنا وحاجات دليل النار أزود نبنى مثل الزقابر خو شيخ محمد بعد رخصة زيبيقر نارا ما زقابر نياتشو أزوا حتى النار ومتليمت أستاذنا الدرجة مشيتين مثلين دينارنا الزول الريح قام وانا قرقاها يا شو دينارا شغو مردو سنارا أزيو بشبش يحسنما دنا عقيدة قربتين حياة الإسلام زو أبدأ زو عقيدة العوام إلاوة تصوف به حكم مباحث الأسرية يوجد لمدن شيخ عبد الرحمن غاينا والله تعالى مجلب تفسيرهم زبورتهم ألا شيخ حاج عمر باش تفسير لمدن تفسير الجمل بيشتين بنارا مثلي يحرب يا مش تشتغل قال يا شيخ نارا حد الزين تيو در ما هو حكي يمكن سامته لي مدرسة حتى في البيت تلفي وقت لي يتلين بنارا على المدرسة اللي لم تزالوا أردوا يجاجوا وحتوا درما ويسامتوا ما يتجندون النار شيخ حاج حاج نمشي جحزوا على كانوا شيخ حاج عمر جتكلات زجرفات لحظ ينتهي يجي مدرسة زكانا النساء هي سلاسة وكلا شو متلمة خطروا إذا وكسر المحررين نتدين دانبه متلمة ديقلوا إما يتوارس إما يتعقدوا هتعالى قد يوما مدرسة زوم توارسة سوارسة وكتاري حتى ينتهي يين النار وبايتيتا مسجد بالدعوة أشوف النادي زي ما قال شيخ أحمد شيخ عمر الدوس النار شيخ عمر الدوس النار من برا يسير كذا شيء على يسوع تيجي زود براجع نارو يخ خطبة وش
أنا زيارة خشم إخوة وكرا أنا ما خشلكم إخلاقي فردين لكم بخالي بس يقولي ندي زيمرون شيخ عمر الدوسري الله يرحمه عليه أزيو إنك نبدي زعلان جماعة أردوجات نارنا قاربي رمضان بي تراوح بحوله وأكبر مسجد التيشن النار إيمر ونما رمضان بي زهري وعصر ما بين كان قبومنا أحزو بدهالا نمبي أزوزا أحزو رازوكم نمبي أنك حس مدرسة بي دعوة ناشكت إيمرون يحربي ذلكنا وشيخات دعوة جاي بزلاك وزمن الزيودة بكربامة مدرسة بي عرفت وقتها بنتي بزنار وقتي دين ونار قال حرن بوما إلى امتزامين بنتي بزنار وقتي يقصو كيف تسدي أنا زهر وعصر ما بينا مدرسة بنتي بزنار وقتي نار فحسب الجماعة نسكت نارنا لجواك حسنا حد سدحت تجيبي رمضان تجيبي يعني جماعة نسكت نارنا على جو يكلم درجة ما بشبش شغاشم نارو بشبش كبيرات نارو حياة سيبه زلت كفاليه محلك زلت حباره سبري سددوسا إذا هو يرتوج كاسي إلى وقت خم كاسي مغروا إشاء ما بينا كل وقت مثل جنارو استاذ جنارو ما يتنتا ملمت وقت ميلا وطلع البيت شهر دار البيت فرايز لما تخو وطلع وقت استمرنا مدرسة مقبل كحاسة غازون دليما يكرنا رخو يسا يدفون استاداتنا لنا الله يترحمنا يوم أخام جاي كوفت خنمت إن شاء الله أخاعشون زاد خوفتي منيرة به مكفت به ملمت به زك بيت حلبه نسعي الدوجاشي كان الناس على جبل ما يجوزار زخش اليونيفرسيتي زبوسا على ما جويوم على وطيوم ديجي كيرحو روحزي كيرحو على جبل توني أبدال فايدة زي على جبل ما يجا دين المدينة أخلاق المدينة أخلاق درسين دو كتب أخلت لين دار زالنا يلي بايتي أخاخاتو زكت لما أخبر خوم لسا أردوجي زيادة لما زعتفت نوكتا رحنا طب موشا الزول المنسيقى علمني الزياج في درس من سمى من وافق أيو من حنكفت دي جلايو من كتب حلوف فايو زلتنا وطلينا وتزالو إتيز بورا داجلتايو الله بركة يشلايو يقصو على القرى الزنارات بريكس يوبيلا مسكت كتيجو يلم دينارو أبدال بالك أنا لو سراقوت بي زكت تلاج نارو بايدينتا أخاهاتشو ممكن تليتخو إلى بايتي سنانا بطر وخوميخ من مدخو بزكبالو أخلاق وبزكبالو زكا دموخاتبي درس نسوه بيو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته Ustadya Nidrilemo Asasya Yukoshim Zatewako Kullu darura Zaruhako Tasdiziyo Yurayuma زدك رحاب يوشيما سلامة الخوف إيكوتم أي كبل ذي ملح الخوف آخرتم أي بلل سلامة الخوف إيكوتم أي كبل ذي ملح الخوف آخرتم أيديا تكثافوا ذاتي وكرفوا نزور التبيل أيكر كل زم الله أكبر الله أكبر كلكم الله أكبر يورا يما
شايما زلمة الخوف إيكوتم أي كبل زي ما لحظوا أخذهم أي بلل تقول عرفوا زتي وكرفوا نزور أتبين أي كر كل زم أتبين أي كر كل زم إيكوتم أي كبل زي ما لحظوا آخرهم أي بلل تقول عفو زكي وكرفوا نزور التبين أي كر كل زم التبين أي كر كل زم هر بزاركو تماريات كلهم وأخذ درس بزاركاس أبزاكو زحتينوا السراج ده يكل برنامج هوجي مدرسة قفلنا من تازدي ليها ملي نقفل على مدرسة ملي أتكشى الدير المتجبل راح ناشي من تفكر ليه من تاوي زيخش لي كتير على محلنا الزوم من انت أخاخات الدرس لاي بحف موشا التاي تبورد لنا كنت موشا زلتاي بزلتدر كنا كنت جينكي كل أستاذ يسأل هدف زيوني أخي زمن زنبي والداج زل وقت جنا الستاين كبير استاذ درس على أخوي زاد سماه ويلي أسراقو تاين كبير لايز وبيتفتاين استاذ أزو هدف زوائي على شيء كبار زهج نسا زل وقت جاتي كبيزار تراهم روز يفرقون لايز وبيأخي إيكونوميكالي بعد مني يبي حالتو بوه لما هو تماريات تخمورين على قواي خلتو بوه بحالو أوايات فمون كنت بيجينا كم أخاك جويلي كوكوليل زالتو كوينا بريجر دام بوزيو مبلا إسرائيل يكونا مون كنت بيجي جهلو بايجي أزولي يي كل برنامج أخاك لبايجينا والله يموت دخول من التايم تقول دلو نكتان أحد يسوق كمية كريم يخشوا من أخاك جستوري كلهم بعد كذا رمزو زفرك وسب بعوزتا رمزو برمزو زفورة تكون متناشا دين زوم لمود زتا عبادة بيم ذكرتا الله فرتم زال بعد زوم أمت صوم أمانة بيوا كل ينت بي يخاطب زال يي كلها خش بتنكور زال برنامج يوزا دير هدفي كي أودال زيجال تاشاتي زال برنامج انتباه خناروا من بزيجال تاشات نهي جابل إمناتو كنا كنان الزيجال بيزالون أحد يزون هي جزاني خنا أودال زيجال تاشات لا كي أودال نسينك أودال مدرسة قوسو أحبان جزائر أو أبدال سمعت أو أبدال دينو ززقاقه خلي دينو زتلي مدخله أو بايو أميرات أميرنت بيات كيدمما أواج بح أوزايو آن انتن هوجي نبدخو كفتي وتتعنبو حيي دين قوز بيخني بخو وزم خوستو زمانت متلايا أستي أو أبدال
أميراج قبي كرامة يزال 50 أمتاج بيكت دجي نارو حراشاج دبال في الاستزاف كل تخرخو مدي نارو زدينة بري ساساساتي حراشاج حق نارو مي ملاكوري آن أوبدال انتني زي تاريخ سري تاين أو زبصرخو زنار أو تري حراريا اكتسامتو من ايدو جزمان زيو أحد نتبه درسوا دينو مخشزيو جرجارة لإجزيو زق آشو كما يقدني يزيو حرارنا دينوا درس لقرة ترادي مخنا لأن نارام ذكرا كل زيوم تجزيو وسيا بايك لزقانيو فترة حنجيبال كلا خوت لوفكي مونيا بي چينكي بارا مدرسة زوم تجيخانا فابريكا زوم الكارا حكيم غارزوم كاننا زقح ولقت بعلم تصرحا كلام وادبيت نستيقن درسي هوجي زمانية دين تبايا بحثي كل زوات ليمته تاريخ كيك أليما تاريخ زوم دلخو الفاج كوماج ولدخو جيوز شيخلو آلماج وكاننخو علمي بري أو أبدال تبايو سمين تا أو أبدال دينو ززقاقح خلي دينو زت ليمته لي أو بري أميرنت بيات كيدمما آواج بح أو زلو آن تاني هوجي نقطخو كفتي فتينا هاي دين جوز بيخلي بخو وزون خوزيتون لكن هوجي أحبان جزا خانة به أونت لي كولن مركوزة دين زدقاقا قدروا كرامة بزي فساسة جيل وافقي أوا آيزو ببرتي زي مساسا أحبان جزا حقي وكم جير لزرسا أحبان جزا أف إيساب خمزت بيلا خولي آنو رسائي ورابا لسدعي والد جوزي خان خولي يا كل دجي يا كل حقي يا كل مانتي برسا دجي حيوانات بنت ورسا فابريكاش تلاقى زيو دقاكو ما حق زيو ترسا آنو مراقو دي أفو آنو مراقو دي أفو أحبان جزاء زلك خويج كلت ليمت خوتاتي أبيل زل ولد خولجي أرخوم وقوت الفاوة حرت بقلة ساتي قرآن زي حفظتي من جيستي حدكت من برتي شروم علاتي أو توا وايتي واندوكتي كم قاتي تسرحتي أبيل خيان زلك خوك ودلا قرآن رسخامان خان خوان دلا مو خشونا خا روخات خا ومقونتي نيقلا أبيل شجيستي أو أبادي ربسوميت قلموا بيت في إيكا زوطتي زوجميت هوجي تسجل كنت كلاه خلوش حق شاميت سمعت دينو ززقاقه خلي دينو زتليمت خلي أهو باين أمير نتبعت كيدمما آواج بح آوزل تنهوجي نقطخو كفتي وتتين هيا دين كوز بيخلي بخو استخو بتتمن وزن خوم ستوي ينتا جوابكم زاشو زخان خلو خلو شدي ومدي زنتبكم هوجي تماشى بين خدئين حرك ونسب زابو أبيل خو والداتي أبيل خو قلم آواجي من اللي يخرسخون من اللي يخدققون حلو إيل بنوا من اللي يخني لبيك زلاخون حلو إيل بنوا من اللي يخني لبيك زلاخون قدامو تيحينك أخو أنت تمس مفرقا حلو أنت قداموتا هناكفو أنت تمس مفرقا اللهم دائم علمي قارو زادك قوي تزوم يدامي علمي قارو زادك جزاء المكفل ستور بزي روحك آيزو خدأما حرور حمك هوجي حمد دجي تاين مو حديكا وفك دجي لي لمدى مزليك بيوحركا إجزو سامته المستل صدقة إجزوم سامته بين المستل صدقة حقو زرساء زكاة زلاجة إميكان لك ودكا حقو زرساء زكاة زلاجة إميكان لي ودكا اللهم قد خوينا زلمة خديوي أجهز خوي لك أودل صلاة مقتلتا الله فرد مقتلتا حرام بمتكي رحم مقتلتا
أتاي زبورت خاش مزمرة خاش ترقبكما أو دال خدمة عشينه يكل سؤال تذكرته أزول أو دال كلاهوت سيري آخر بجواب تجاوب كلام زي صبر والدويجات دلاغام زي جلات أحد مقاد خلما يبهر أو دال تمارياتو درس بيم جرجار موشلي أباس تبي تلك زالوشي أسبيم جرجار موشلي زد ديمت تنا مدرسة تيلي بيتك زي مكانا لي أحد بوانا يلوما آخر بمقاد يتأسس ميومة الإبزال هنا لي برنامج إن شاء الله يقدر بشاروا ميغل تاني يبيت حق مليما يبهر لي كله كذا يجال بجد أفضل مدرسة هكاش تفيز ببجيها كل زناون زد متدي زناون دنيا زناون إلى وقت تاني بودي بساشي أفضل زد بيدن كيزاشي أفضل بزلمة لما أفضل كرجع بمستاذ دفانا بجيها لكن عجائب زو متلمة متزي تكلين بيما دلاغا متزي متستيما عجيز بيرجع كي ميدان की बाजाहूं ज़दले मत करिए मज़ीद أخذوا أمان كانوا أمة لنفس الأستاذ أجينا نارجل بريزو قوت الله نفاج عبزنا مغاقاشين أزود زلمت خولدش أو دال زلمت خولدش أو دال منين أنت إلى أستوذ أمان بتوك هكما ملمد متلمت قربت لك من ده فتح لهم أمان بتوك وزاقول بايتي أزود بزود أخو أردويجاتو نرجع بما خاطر نقول بيعني أو بدال تقول رخو بيعتي أزول ترجعكم أزول بيت أمتكو أبواه تاجكو خدمة شابو أخذوا معشو بيتهم ترفي وقت بيدي جمعة لين دارو درس بيجي قاري شابو يتبس دارو هياش كل شيء شو معش سالو لبايتي أو بدال تمارياش ذكروا كلانا أحد نامونا مثال كنزل أردويج كلام زي صبرا أسين اللهما قلقي باشلنا يأردويج إذا كذا شيء أسرتاي في الوضع كنا أزورين تكنيك هارا هاي مونغوت بيانوت كا مونغوت بيالاي أوبا شيزاي كميليتال يتفرقان ديبر में يلزال बे प्राइवेट माला प्राइवेट तो बाहोई का सिनान जिले में उनके रहनी आज हाजीस पे इम्तिहान मंसल ले फॉर्म माला वाई जितना तावाई आया जी आका प्राइवेट मलामा हाजीस पे इम्तिहान नसा कोता इम्तिहान नसा सा उलफा अब्दल मदरसा में फिजिक्स तमारी था फिजिक्स दर्स किताब है शना इन्नाव ताब जाशियों में मतलब दर्जा बोरा दना प्राइवेट नसा हाजीस पे तफतना असरा हदुम बोआ उलफा असरा कोतुम बोआ बेलेजी असरा कोतायुम बोआ असरागोतुम हेलदम यूनिवर्सिटी महाराजो मिथिला था असरागोतुम हेलदम यूनिवर्सिटी हुआ यूनिवर्सिटी पे फिजिक्स पे गोबल से खाने में उधर से आई तो क्या हो फिजिक्स ताब जाके उधर से वही मिला इतफरक ही ना वो इतफरक बल कामा पे इतफरक आल मरिचा अन्ना शनि बाला मुत्तरे ले लाना इतफरक आल बोलूँगा यही कहा इतफरक आल इधर का होता यूनिवर्सिटी जाल तमारिया जो फिजिक्स से पिछले मार अल्लाह अकबर के मुझ कुछ भी तो ये चैलेंज है जो लुफ्त जाए अवधान भी लुफ्त जाए वहायत मिनेना नारा यूनिवर्सिटी में लुफ्त जाए वहायत मिनेना नारा अज़ो कुसम अहाकाश ले मिन्ना से है इसका कौन इंसान असीम लफो तिलमीज़ अब्दुल हमीद की मरज़ हुई अब्दुल हमीद अल्लाह अकबर السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هوجي فايتي حسين على خيات عن البرنامج بكت بجيش السنة ناجي حتى إذا اللي بكل مرة اللهم يسمو مقام أستاذ كريم مسانا في زبدة ما كذا لكن أحد يعمل فرق مقام مدرك ولكن هوجي أستاذ كريم أصلا داخل مثلا يا وزول يوم تشرين يقوم أكيد تمجد Ustaz Mujahid Zayukuta ofisi Ustaz Mujahid Zayukuta bagi challenge itu kita lunara azwaj bagi sudah tersi honar di dalam tahsib itu hoji nadar lain asal itu sudah kafir bagi polisi itu haji setanya
ኡስታዳች መስለመት ይቆኛል አብዛህ ቆፈዛው ተልሚዛይ ደግሞ ባክሽን መድረሰ መስለመት ይቆኛ ሆነ ይስባ አኸዋናነት በእቂቅላ ለፈሻዛ ኮሽቲ ፖይንታች ነብረኛል ሆጂ አህዲ የተስፋዳ ኡስታዳቹ ተልሚዛች አከተለም ይለዛልኩ ተልሚዛቿ መድረሰ ዞሬ ቀዲም ተልሚዝ ያርጉ ተልሚዛች መድረሰ ዞሬ ተልሚዝ ተሆነ ተልሚዛች መናላቡ ተልሚዛቹ አህሊ መተሰባክሻ ይዞ ምንታ አውዳል መድረሳ እናሽ ፍዝ በበጅ ይጥፋት ይሽያቹ እናሽ እስበልበላች ያለ በሳን ነገራ ሁሉ ዘም አንጎል ለዘለ ሐል የሚያስባ በጂው ሱቅ ጋር ወሻሻል አውዳል ሙኩት ቢት ጋር አሻ አዞን እስማ ሐደ ነው ዋናነት ተገበ ከባድ ከኡመት እስማ ሐደ ነው ሸይኽ ማበይነ ለሐዞ ግጋራ ወሻሻ ሙኩት ቢት ጋር አሻ ይፍስ ለኩል ሱለን ሱአል ላ አዞር ጀዋብ ሆንዛቺ ኢሳሐት ዘሄጅ ኮሽያሽ ወዘር ኮሽያሽ አወቀ ያመሻ አዞር ደቀት አውዳል መድረሰ ለሳን ነገዳ ሁሉዛና ለዳንዲ من أين ناشي أمان شياشو أتريقا بأي إذا شياشو مكيكا حكيلا من لي أولا المدرسة زاشتي لنشيو مكيبا لي حتى يسواج هلوف زانا جلتانا على يسوالتا مدرسة دوستو هلوف زانا يسوت سيلا مدرسة زو مسانا نكم سيباحان بلاي على يسوكم سيباحان على مدرسة زي مدرسة أولا لمكانا فزبه كتير شيطا ولا لكن واجب زو ظالبا أولا المدرسة أحد أيام دين زي لمكانا يلي إن شاء الله ورا بسيبهم يب تكشوا شياكي أو طالبي هلوف زاني شياكي الناس اللي من فينا يدل كامباس بي أزو شياشو ما كان يجيبها وانا في حتى أو طالب مدرسة فيز بيجي بيجارش من دنارات ما بين اللي حظه أستاذ شيء يي أستاذ عيسى إن أخذت كأنه برنامج بي يندو ميفدو قالتها حتى يدري الأستاذات اللي نجينا زانا إيه على مدرسة الحجاج سا بجي مدرسة خليكا دي أزو مدرسة زي الحجاج سا دين من المزينة يدين من المزينة من تنفذه حتى يوجد عمناوات لأنت كل زوم يتكحل بذلك ولكن أزو بدبايا الناس يبين فينا كامباس بولنا سنبيننا فنعال أبزان قولي ربطوا أكد تلويزا شدقوا كامباس تبومت كمدت بعد قولين مدرسة قولين تقول إذا حاجه من نفعنا إلا الشيء في الإنساني حتى على المدرسة الجديدة التلميذاتها أو بدل المدرسة الجديدة التلميذات كامباس عارضا لكن كان درجة يوفق إلى الشيء ما بين الحظه مسجد جماعة أبوه مسجد جماعة زبون نساء أو بدل المدرسة الجديدة التلميذ أسراوا كوت أمتاجي دين اليومية دين لما بكذا زي كان مما من الحلبة من موش حلبة ممكن في فوكس موش حلبة responsible person هنا الباقي وانا نفسي أزوها حتى ينتهي عشان بجي مسوي شيء تفكر فيه برضه كثير نسيب زو إلى زمان أو بدل المدرسة المدرسة وسوي شيء تفكر فيه المغنى كل زين ذاك اليوم الدنيا هولي زي مرة ما تري يجاوب التلميذات وسوزا المدرسة في مغنى الدنيا مقرر في السبب أو بدل المدرسة يجي لهم كريديت يستلي كبار كل زين بعيد يوزا بسا أزود كمان سنة نفسه زهار نبيه لكن تاني درجة جوابه كنا أسوء مسامة كنا أسوء أحد بموشا أحد مثلا إننا أسوء أحد ينقل ما كلا متاشا أتباعي كجارة متاشا يشي أشو مريض مفرقنا علينا كم بسوون نسا يي كم بسوون نسا يشي أشو حتى كي بمدينة نفرقنا نفرقنا سبب ظلم ما هذا يبقى أودر بداية من experience أزود بمدينة جماعة الناس اللي كانوا المفرق هذا بيجي أودر بداية من experience أصلا يبلغوا أول أساسا كلاس فاست ليستين كذا كذا باشا أستاذ مجاهد زي ما دوب فيزيكس سيد بكذا خصوصنا فيزيكس مرة لين مسمر لي إتأذى خصوصنا فيزيكس جريدة من دخل كذا فيزيكس جريدة أصلتان بس جريدة لا بي فيزيكس كذا بيو إفندا تزيفه ولا لكن على الجرسيات فرق هذا كل سوء ذي كنا كاوي فرق هذا الشيء هلا يكيد هلا الحنا جو على الجرسيات معنا رجو يفرق هذا الحلا كل زوج مثال سيزل زوجي فيزيكس يفرق كذا فيزيكس وتين كنا نرى
مدرسة حسانو سلطان به مدرسة كمدرسة به أكيد كلاسة سنة فسياسنا غير نتاجنا يلي كل يوم كيوت استعلم يوم غير نتاجنا يوم غير نتاجنا عند الفرقة والدنيا عند مو إفرقة لا أتيجا ي experience أو ده اللي أريد أزناركو إنك هم سيكون زنارشي صودا حسانو سبيكلمتكو كلوتكو مثليمك صودا حسانو سبيكلمتكو ملمت يشي عام خانا عام زخانا ساعي كده كامباس به نيجاتين درجة بيترا أفضل أو ده اللي تريد أزناركو ملو حياتكو كامباس بملو بملو يجي يسا وقداش مسامات تجلاهو أحد لجنبو على التلميذ كامباس في كتسامة كذا في دينار إسلام سيجري أنا كفيزيك سلام دينار فأفضل لي أو ده الله ذات شيء تتبلى ما تقلبنا ما فيزيك سمت ما تقلبه يي سبب ماذا أو أفضل من الإنسان هذا كذا أو أفضل بتحيي بيجي جديد نمشيات إن ناجي سبب خانة ما أزود بيجي نمشيات أو أفضل مدرسة زديجة تشيء أو ده سبب خانة بيجي على أي جبال خوشي بتشانك كده أو أفضل إذا شيء نجار تيجي بيجي كده أحد ذكرى اللي بيجي كده فرق بين خوشي بتشانك كده أحد ذكرى متعشان هذا أول أفضل ليه كتب لنا مدرسة الميزان كده أستاذ شركتني أنا يستاذ شركتني أو مقال تسبيحنا ما قولوا له في عند المسلم أخام أفضل لحال النهسبة إمام أحمد الزيبار من قوة التناقة أزور مقال تسبيح متحقق في أو أفضل مدرسة الميزان أستاذ شركانا ومقال ده أستاذ شركانا لما مدو نشيو جيجارا متعشان دليلنا يجيجارا متعشان أستاذ كوبر سيكل وسا إسلام دينار تكيداش بي إسلام دلاجاش بي مدرسة دلاجاش بيجراج إسلام فيها كنا سيمنا كذا كدلنا كذا أسوق جيجارا ناشنا يجيجارا أفضل لنا كذا هذا ما نقدر جيجارا ناشنا أفضل مدرسة ليه تأيف تسوي تلميذات جيجارا ناشنا يشي ليه كما كامباس سبورنا مسا أني تهاي بينك أني تبعه كامباس سبورنا مسا ملو garage وحشي معلق زي كيف الرسول نبرة كامباس كم وضعه في بجي شاي شاي كده بجي شاي يا كاتي ما خذ شاي شو كنا كتير وضعه ده في بتستخدم شاي شو كتير وضعه ده بجي جو فاطمة كده كان معلم ما يسلا أزوم متجمع يكون بيجي أزوم garage معلق زي فرق الرسول أحد شيء زيه هو garage يي أفضل مدرسة ما كان يسامح سال تلميذي سال كيش يسامح سال معلق ومسامح بيه الزود اللي ما ولدك إنك إذا يكون وجود كان حواس كمجال كجارة ناشنا محلك لهم حالنا لكن على الوهري تلميذات محلك زي تجرب لكن محلك بس كجارة يشي وايد هذا الشيء تهاي أوبدال ما أوبدال ده الشيء نكيك لما نقول ده زنا الشيء ده يو باخونا لكن أوبدال ده الشيء أخي يجي موشله بجي شيء كان موضوع محل بجي حوالي تناول محل دي يكون تمتاز به بجي دوفات تجيجو محل ولا لكن يجي ياجو هل مبني عليه مدرسة زو كجارة مش خش قباقنا لي أنا من بكجارة جالي فرقة أحد هو اللي مستدورا دوسنا مستدورا كجارة مش خش قنار من بكجارة مش خش كجارة مش خش قباقنا كجارة مش خش قنار يهل يقول لي فرقيا جين أنا خش قباقنا كجارة مش فرقة يوم ناشي قلت لي أحد موش دالنا من إلما ترأي زان مدرسة زوم زاشي وكل به مقاد مكانه من أين مقاد كان مكاننا زانا مقاد دي بينو كذا فتن ديكانا فتن بيتها يتبورد فتن بيت محلك إسلام تال ولا يزغان نشيل إسلام تال أزول هني إثباتنا ولا لكن من أين كان زانا مقاد بينه مقاد مكانه حلبا مقاد بين تنفيذه إنسان شيء كود ده كسبين كود ده كبير مثلاً لقيك إن شاء الله وانا نتلي بجي بعدش بهيش كنا لقيت زي كوب بعدش بمخانا بازينا كتير درجة سكورة المدرسة كبير إسحاق زيبه نسينا عليه مهيجة يجيب برنامج سنتين من موشات لفتيبته يش سياكين كذا برضه ده بيشان مكتوب في الفايو إنسان شيء مهيجة لقيت كنا حتى بجي مدرسة بجي successful نلقي مدرسة يتهيج كورالو يا شو زنارة مقادات منين مقادات أول قديم زنار التلميذات مسامته مقاد مكانه نيجا أو بدل الناس اللي قتاي فمرة كتنا
تقصاوت الناس البرنامج اللي هو تسامتنا يومو مفرق البرنامج ده الناس وانا نتبع هوجي تسامتنا ليه السبب زيتا يومو قاعد بقانا يومو قاعد هذا زود بين فايدة شو نبيكلي إذا حد مدرسة كده يقدموا أفضل تمارين محاور من لأنه كده يقدموا بنعمل تمارين محاور ليش المحاور إذا جالس تلاقي في هذا أنت تقولون استاذك إيه ملوك بملوك واحد كيف يجيو بكفل فرق معه يمقابلة كده من بين مقابلة شو أفضل بجنامة تلميذات جديرة تجي قرروا بهن يتاج وضع محلك مثال 6,000 ريال دموز على أبا 60 ريال تقول جبهة ولا رجل دموز ولا أنا سأبيه نور ما أنا سأبيه نور يبقى يجرموا ك أيتكيس يسوع أفضل مدرسة في النمذج هيسكو أيتكيس يسوع minimum average نسمع 6,000 ريال دموز بينه وبين لا هوجي زمرك أفضل تلميذ يسوع أزولا 60 ريالات يدمروا أيتكيس يسوعنا جرا مشاركة كنا رايجدا ما هي أساس ليه مدرسة اليوزات ملو بملو السمارة شد وجه مفرق يفرقوا بوجودات حلو أخي الناس يقولون شوي كده منه يوم وصل يفرقات حلو يشيو مدرسة ولا ألنا لو المدرسة ولا شيء في مدرسة جبتوا من الناس يشيو ألنا لو يجوا بايدنا أوكي يشيو هذا منه ألاي من جزء حلو مدرسة لو ملو بملو على الأمد أتكلم وي الناس ملو بملو رجل يقابل فانوي تاخ بين فانا رجل يقابل فانوي زي مقابلة حلو يوم فرق أذان الثاني يوم وصل فرق أذان الثاني يوم حشك ألنا ليه واجدا يدي جالو تلميذات ليه جدار موش فرق نا واجدا يوم وصل فرق نا بيتكو يكوزان زكانا ومقابلات زلمات تلميذاته ممنح ما موت فرق على تويكا ومحل ما أعتقد بيه يسمى الدليل أو تلميذات بكل زلمات حلو يو جدار موشلي يو جدار مدرسة أو جدار موشلي درس يجي لك هو مدرسة وعن بجد حالي رنج كامل إنزال حالي أحشي ما خشوعه ولا لكن إيقاظ قوي تخشاقوي زي نسمي بنتر خوان تسامتنا محل نامدا أعتقد بيه إيقاظ بيني دي جماعة جدار ناشنا مدرسة زو الله أستاذ سنوات إكذب بحاله هو جيم أزاجه الناس التكهن نارجر يي مدرسة تنسى أستاذ مختار زاي وقتا شيخ مختار نسى شيخ مختار زاي وقتا جاي مدرسة وقتا دي مدرسة زلخانة بيجي كم تازانات يكين نقلي يكين نقلي يو موشلة أحد مبو أزال بخصوص شيش تسوى كنتاهو أحدان مدرسة تلميذات خوتان أقتصر بيجي مدرسة المرخاش ما أزوج صدو يبقى كده المراكب قديم أو أبدال تلميذات يشيل أحد المنصب أفرق له شيشتين درجة أستاذ سنة الدراسة إتسام إتخشنا ذا الانتهام أستاذ سنة الدراسة شيشتين نتبه يتخشنا ذا النقطة يشيل إن شاء الله تكحل باما مسألة جدير أكاينا ورد علم الحساب ورا بزاف بوجيهم أو في الخبرة أو أبدال تلي كل فكاهة تنبر شكرا إن شاء الله إياه جولداش وجي كلام لسبراج ميغل مسامس سيجناريو أو أبدال بينار أو أبدال بي غلوري أوف يانغ مسلموا ستاري لوزال كورس ديبارتمنت كان نارا تماريزات عزو بهافتيتا إسوتاو بير لقدير محابر خانزو يتيمات جزالة بي تكاو نوا يزي مساسلة بي إسام زال تكيت بي إرقبوا مدرسة بدايف تمارياجو غرغاري عجنا ميغل هافتي زوين نار تكيت إسامان ناش كبرت فكر لهونا أو تفكر هونا الناس نسكاك لهونا سكاك لهينالو نسكاك أنا عزو يترخم زالو تماريزو غرغاري عجنا يامان هافتينا جدير إكسبريانس منا والنزو إهزنا عبد الحميد الرزق فوج سينا اليوم يتفرق عن الزاشتو بوقتان أخذ دايف تقول لي يتفرق أخدر سبي دايف تقول لي يتفرق لكن يتفرق زودك تمارين نارا باخو زن كيكال خلق وحشي نارا أزو يكيكال باخو من نارا زي هذا خو يونيفرسيتي بوا ميلاو يبور دي كيسي فيزيكس وا مات سينا درسياجو اي بين كزبورة دي ميلاو آخر زودك تمارين نارا لكن يجي يتفرق عليه يتفرق على الميزان شو لهذا يتلمد على الله سبحانه وتعالى كل زنالين مسبيت عقل ستين يتنافق بازنا وقت أزول أمام بتنافرنا اليوم إن زنا وقد نجر
አላይሽያች አለታለሉና ያረግራ ዚግን ሊማ አታዩን ሙርዳና ይትፈረክ ዘነቱም አረውና ይላቆሌ ዲባይ አውዳል ቢዝመረኽ አውዳል ቢዙጣፋች ማአኻ ግራጁዌት ሳጅፋች ዚመረኻች ይህ ማህበር መስረተሌ አላያም ቀጠሮ ይላህዳል ሆጂ ለሃድ ነገር ዴቤ ሳዞ ሚኒት በናሃል ኢላዞ ከሲ ተጤናባቸው ይዛላችሁ በርናሚጅ ይትላቀጣልማ አላያም በርናሚጅ ይላህሉማ አውዳል አዳራሽ ቢተሳመቱ መተትገበሉማ ተሳና ዋዞሌ ባይት አኻ ስለ ማህበር ስለ ሙጋድ ዘሰይነና አብዱል ሐሚድ በማህረብ የመውጣሳ ሱምኮዋ ስልክ ተሳቡ ሱምዋ ስልክ አሃሁ ተካኒ አሁን ነው ግራጁዌት አሽ ግራ አሃ ምረቃ ባይት ግራጁዌት ዚመረኻት ከሲ ተሁሩማ ሱም ቀለም ዚሰበረኻት ከሲ ተሁሩማ ሱም ዚዩ ትከትባሁ ክላስ ለመገበው ማለት ነው ሱም ዚዩ ትከትባሁ ስልክ ይላዳሁ አዞቤር ስብሰባ ዙአያም ይደውልlahu አዞቤር አዳራሽ ቢተሳመቱማ ሙጋቱ ሆናሁ አዞቤር ሚሞሻልሁ አሃይ ተሳን ይዛሁ ሆናል ባይችላ ኢንሻአላህ የይነቤ ማህበር ዘይ መሰረታል ይተሰሳል ሙጋቱ ዚከር ተማሪያቹን ይህ ማህዲጀ ይኩልlahu ባይታ ኢንሻአላህ በጂ ሐሳዋሽ ነይካ አካሙ ጉዲንታ زمان کو سینام بینیم کا ہوکا پتہ باقی تخشی کا نشیدہ نکر ملا ہونا تھا نشیدہ جو نشیدات کوئی نشیدہ جو ایکر بلو نزل نشیدہ مگادا چخنالو کما رزو کو پای انشاءاللہ سیننے ہو نشیدہ مگادا جو تکے بلو
الله أكبر. برنامجنا نسا زي ما تقوينا به الدهب تفتنا. إيه أنا مكتوب هنا. لكن هم مثال سبحان تسير البرنامج إنت ما ورزة لهومي كا. أحد نشيد متى في كارنا هاد مشينا ينتظر. ذكر البرنامج جمعنا شان مسألة آخر زمر رفوسا. آخر زمر رفوسا داشونا ميهو. دي ما دي ميهو. دي قومي لا أنا دلا قومي لا زوجي كتير أخوك. هاي آخر شيء ممكن دو برنامج جو آخر شيء مستشاشة. يكل شاشة يتطلق كل شيء ممكن يعمل لا. آخر دلا قومي شيء ممكن لا ميتازو درس له. آخر تاني كنشيد زين هالتي عزيزين تكونات سلوات آخر بناشان يكمل ميلوز تمام حبيب زين أمير رسولنا عزوبيك كهاد نشيدات كاتي مين تكونات أبدال تنير كيف كحكي تنبر الرزق فاي بدي جاك نسا زفر فاشم موافق أواي سنام هافيلوما أحد بناشان تنير كيف كحكي تنبر والنسي كنت بيزي أبد ليتوا إيكوت بيزي أبد ليتوا إيكوت بيزي أبد ليتوا دودة تاني فسيحة ضد زوم صالحة ويكل ست نصيحة ميت رومة نجحة أيدي لا يخشبحة أردوي الأستاذ بحا وابدأ تنير كلبك أحكي تنبر والدسي قلت بيزي أبد ليتوا إيكوت جيزي أبد ليتوا إيكوت جيزي أبد ليتوا إيكوت جيزي أبد ليتوا إيكوت جيزي أبد ليتوا عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك محمد يا شفيعا ولد شهر الربيع يبيك صاحب شرع في السيوف برقي سطاع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك ساتر الله سترانا فجازيناهم ستانا إنا مخبين جزمنا أخذلت مولنا ساتر الله سترانا فجازيناهم ستانا إنا مخبين جزمنا أخذلت مولنا ساتر الله سترانا فجازيناهم ستانا إنا مخبين جزمنا أخذلت مولنا
IHMS. IHMS.